Bonjour mes amis. Ben voilà, جيت نقول لكم واحد ال sujet. قبل كلشي انا نقول لكم ربي يهديكم، ماشي نتوما تقتلوا وتحيوا كيما تبغوا. وهاد الحكاية l'accident هادي ماشي خطره وماشي زوج، كل خطره تقيسوني في بلاصه. حشموا على رواحكم، ماناش des animaux عندكم ولا تلعبوا بينا كيما تبغوا نتوما. حنا بنيه وعندنا قلب ونحسوا ونعرفوا، وربي هو اللي يحكم، ماشي نتوما. كيما هاد la photo، j'espère راكم تشوفوا هادي. كود نجو نقرو نيشان في طريق السيارة غرب، كانت متوجهة لحفلة في ولاية بجاية، قامت بحادث بولاية عند الدفلة بدائرة خميس مليانة، مما خلف 4 موتى، كان برفقتها 3 أشخاص. déjà قتلتو 4 وزدتو 3، هاكو في 7 بنيادم قتلتوهم وبيا أنا 8. حيث كانت أصابت الشابة صباح على مستوى الرأس بالغة، حيث توفيت في طريقها إلى المستشفى. قتلتو 7 بنيادم وعطيتونا ضربة تاع الموت direct في الطريق. متنا ما تحشموش، ما تخافوش مولاكم نتوما. على نتوما باش مخدومين؟ فهموني، واش عندكم قلب؟ عدوكم ما تمنى لهش الموت. نعرفك انت جيت عندك دنيت لك وصلتك اخويا. انا ما نجمش ندير هاد الشيء، نخاف من ربي. خافوا مولاكم شوية اللي خلقكم، وحتى انا ما عندي حتى صله معاكم، الله يسهل كل واحد. خافوا من ربي، ما خممتو ولا قلتو مسكينه تضل تخدم تبعد على دارهم. ما عندي ميمتي مسكينه ما خاطيها الفيسبوك، انا مو هاد الفيش هذا تاعكم. تروح يقولوا لها الخبر للدار تبقى مهوله، بالك تعيط لي بالك تعيط لي نكون انا راكده ما نفش، وتقول بلي بصح وتتهول وتحكمها الغموه، بالك تموت مسبتكم نتوما. الله ينعلكم وينعل التربية اللي راكم مربيين بها. ما تحشموش، واش نتوما بني ادم عندكم ضمير؟ نتوما ما تخافوش من ربي؟ يا سيدي انا درت حاجة نتحاسب بيني بين اللي خلقني، ماشي نتوما تقتلوا فيا وتحيوا فيا وبدلوا كل خطره les accidents، accident في طريق فلانيه، accident في عين الدفله، كل خطره بدلوا قولوا بالك حكمتها الخلعة، بالك بال mauvais صوت تاعكم نتوما overdose وماتت مسكينه قلبها حبس بالفاكره تاعكم. ديروا عفسه جديدة، ما تحشموش، خافوا من ربي. بقات لي ميمتي على راسي وعينيا، باش تخلع لي انت ولا انت تخلع لي ميمتي بالتفيش تاعك يليقلك. ولو كان جيت vraiment بنادم معين باين نوصلك، وكيما تبغي راني معاك. شحال قدني انا ندابز في الغاشي، وشحال قدني ندير راسي في راس الناس. حشموا على اعماركم، حشموا، هاكو كبار صاي. ما راناش بزوز نقابلوكم التفيش تاعكم. صاي خويا دير شي حاجة لتها فيها ولا شوف شي دير. استغفر الله الغفور الرحيم. تجهلوا الانسان، تردوني ما استغفر الله الغفور الرحيم. قتلتوني وحيتوني ومعايا 4 وزدتو 3 وفي الطريق وراسي déjà. Mais ça va pas non. انا وما نتمناش هاد الصوالح، عدويا وما نتمناهالاش. نتنارفا كلشي ندير في ديك اللحظة، mais كي نتكالما واحد يطلب السماح دنيا واخره، ما يتبعش كاع التفيش. عيتونا والله، ماشي كاع بني ادم، بدون ضمير بدون احساس. ما تخموش، ماشي كبار في عقلكم، سما اللغة تاعكم مازال ما فهمناها. لا اله الا الله محمد رسول الله. سما لا انت اللي راك تقتل وتحيي، ها وغير انت اللي عندك امك، وغير انت اللي امك تخاف عليك ولا انت. حنا ما عندناش، حنا كطوطه جابونا بالك في الزنق، ولا on est des animaux. ما عندنا اللي يخاف علينا، ما عندنا اللي يخمم فينا، ما نخافو حنا على رواحنا، ولا حنا غير نغنو صاي ما نسوو ما نصلاحو حنايا. بصح نتوما ديروا العجب، ديروا صوالح انا ما نجمش نديرهم. نتوما ولاد فاميليا ونتوما مسقمين، نتوما كلشي، وحنا ما نسواوش. قلت لك لو كان جيت بنادم واحد ولا راك باين تقدم نفسك وتقول بلي انا ندير هذا الشيء وتبينه هكا خاطي عقلية الفيسبوك، براس امه وبراس امه قسما بالله الا نوصلك انت بروحك تندهش. ولا فاصل اللي تبغيهم بالدولة تبغي، بالشعب، بالقره، بالحرب، بالهضره. شوي لا شوي prête كما قال واحد، parce que y en a marre منكم، كرهناكم.